والمرة هذه الشبيبة جيت طالع للغرب حتى عيط لي عبد الكريم في عين الدفله، قال لي عندي الرام سيارة راهي متوحشه تاع الصح، بصح فيها مشكل لازم يتريقلا في القريب العاجل. وغير ما دخلت المزرعة الشبيبة نعمل جيران معاه، جاني مولا التيغوان هذا قال لي سيارتي مانيش نتمشى بها ياسر، وال tirage راهو ما كاش وتشاكم indiqué في الطابلو. جيت نشوف ال kilométrage لقيتها ماشية même pas 37,000 كيلومتر. غير ما برونشيت سكانير وجيت نقرا في les codes défaut لقيت باللي كاين مشكل، راهو يخرج في ال suralimentation، بمعنى التيربو راه ماهوش قاعد يطبع مليح وخارج معاه ال capteur particules، وال ESP راه يقول كاين signal non plausible، فيهم les défauts اللي permanents intermittents. وبما انه ال AdBlue ماهوش مسبريمي في السيارة، اذا عرف السبب بطل العجب. بالتيغوان عرفنا المشكل تاعها وقال لي شوف لي l'état تاعها الا مليحة ولا لا. الموتير راهو يدور مليح ما في حتى fuite، سيارة ما شاء الله. قلت له هذه نحيو لها ال AdBlue وتكسب بالهنا ان شاء الله. هيا بعدها كاين البورش هذه الشبيبة 2019 في ال nouveau، هذه السيارة essence الشبيبة، قال لي كي نحاول نتمشى بها في vitesse طالعه تكوبي ال tirage. برونشيت سكانير ورحت نقرا في les valeurs واش كاين في السكانير، حتى يخرج فيها مشكل في التيربو، يقول باللي راه ماهوش قاعد يطبع. بصح هنا راهي essence وانعميه فيها ال filtre à particules، في ال essence الفابا الشبيبة يبدا يذوب، يتسمى التيربو يولي ما يقدرش يدز. وبالرغم حتى هي ماهيش ماشية kilométrage كبير، السيارة راهي نظيفة ما شاء الله. هيا حتى حضر الرامه الشبيبة، واضح جدا انه l'ABS و l'antidérapage مانديكين في الطابلو تاعو، ومعاهم حتى l'obstacle caméra l'avant. غير ما سكانيت الشبيبة لقيت باللي كاين manque تاع communication مع l'ABS، يتسمى عرفت باللي لازمت لها الورشة هذه الرام. وفي الاخير رحنا لل Q3 الشبيبة، قال لي راهو مقلقني وش بيه غير الخير، قال لي راهو في check engine، بصح السيارة راهي تيري normal. كما شفتوا check راهم indiqué في ال tableau، ال code défaut راه يخرج في ال capteur différentiel ويخرج في ال transmetteur تاع ال filtre à particules، يتسمى راهي بداية colmatage تاع السيارة هذه. شفت الموتور قلت له باللي راه مليح ونحي ال AdBlue وتمشي على روحك ما راح يكون حتى مشكل. وبسم الله لحقت التيغوان هي الاولى باش نحوا لها système antipollution شبيبة. اكيد نفوتوا على البروتوكول تاع l'accessoire، نحينا l'accessoire كاملة اول ما خرجنا la vanne EGR كما تشوفوا ال colmatage فيها قداه، والسيارة ما تنساوش انها ماشية 37,000 كيلومتر برك. والتيربو بحد ذاته راه كما شفتوا معايا في السكانير كي شفناه في عين الدفله يخرج مبلوكي. كملنا نحينا ال filtre à particules الشبيبة، وشوفوا معايا l'EGR التحتانيه كانت سالكة شوية par rapport الفوقانيه، وكيف فتحنا التيربو لقينا الكارثة الصح، قريب ما تسيزايا التيربو من ال colmatage. درنا عملية nettoyage ميكانيكية للتيربو ونقيناه bien، وكما تشوفوا رجع جديدة الشبيبة. عاودنا درنا assemblage les pièces اللي نحيناها الشبيبة، ودرنا حذف الكتروني لل système antipollution، والتيغوان راهي جديدة كما تشوفوا فيها وراهي واجدة. هاي بعدها الشبيبة لحق الرام للورشه، و direct دخلت ب scanner spécial اللي نقدر نبروغرامي به. على بالكم l'ABS الشبيبة درت ال diagnostic تاعي المعمق ليه ولقيت باللي راه المشكل الكتروني. هنا الشبيبة بعد ما ريقليت l'ABS جات المرحلة تاع ال reprogrammation، طلب مني ال système انه الرواض يكونوا ملفتين قد قد والسيارة تكون على ارض مستوية، ورحت direct فوتت ال programme تاعي ودرت initialisation l'ABS. بعد ما كملت الخطوات كاملة الشبيبة كما تشوفوا les témoins اطفاو من الطابلو وراح علينا مشكل تاع l'ABS و l'antidérapage، ودرت équilibrage الكاميرا القداميه، السيارة راهي واجدة. بعدها قد قد لحق لنا ال Q3 اللي فيه مشكل تاع ال AdBlue، نفس الحالة الشبيبة، بصح هذا قال لنا ديروا لي entretien كامل للسيارة تاعي اللي هو.